الربيع العربي Arab Spring تنرجع النقطة هذه ونناقشوها هل بالفعل هو ربيع وإلا لا. يعني الدعم السياسي هل هو اللي خلى إسلاميين في تونس وليبيا ومصر هم اللي يوصلوا إلى الحكم هل بفضل الدعم الأمريكي؟ Now, when you speak about political support, I'd say there are two types of political support that the United States has tried to offer. One is rhetorical, and you referred to it in your opening remarks. بالطبيعة وقت اللي نحكيو على الدعم السياسي اللي قدمته الولايات المتحدة الأمريكية للفترة هذه ثم زوز أنواع. الأولاني هو نظري كما حكيت عليه في سيادة المقدمة. The other type of support is offered by American NGOs who receive funding from the United States people, from the taxpayer, and they do a number of what I would say political activities. Just to give you some examples, they do. They help train political parties because they've got great expertise from experience with other elections. بالنسبة للطريقة الثانية هو كل المنظمات والجمعيات الأمريكية غير الحكومية اللي يمولها الشعب الأمريكي من خلال الأداة نتاعو ومن خلال اعتمادات أخرى. كل الجمعيات هذه والمنظمات اللي تعاون المسار الانتقالي في تونس من خلال مثلا تكوين المترشحين، تدريب الأحزاب السياسية. But they were also very active in observing the elections. Well, there were thousands of Tunisians, both Tunisian NGOs, Tunisian political parties, who observed the October 23rd elections. But there were also several NGOs from the United States who observed the elections. المنظمات هذه كيف هي مختصة كذلك في متابعة أو ملاحظة الانتخابات. نعرف أن ثم آلاف من التوانسة ومن المنظمات ومن الأشخاص التوانسة اللي تابعوا ولاحظوا أو بعض راقبوا الانتخابات بتاع 23 أكتوبر، لكن ثم منظمات جمعيات أمريكية اللي كانت حاضرة كيف. But the point I'd really like to emphasize is that the United States government is a democratic government. We support a democratic process. We do not support an outcome. We do not say this party is good or that party is good or that party is good. What is important for us and what I think is important for the Tunisian people is that there is a credible, transparent, democratic process. And that's what we saw on October 23rd. يقول لنا سعد سفير وأنه الحكومة يحب يأكد على شيء، وأنه الحكومة الأمريكية بالفعل حكومة ديمقراطية واللي هي تدعم وتساند المسارات الديمقراطية. فالحكومة الأمريكية لا تدعم ولا لا تساند نتاج أو نتيجة، إنما مسار ديمقراطي وانتخابات حرة شفافة نزيهة كيف ما كانت انتخابات 23. لكن قبل سمحني على المقاطعة قبل، لكن الولايات المتحدة الأمريكية قدمت مساعدات وإلى دعم لأنظمة ديكتاتورية بما فيها النظام التونسي السابق نظام بن علي ونظام حسني مبارك وغيره، قدمت الدعم لهؤلاء. الغريب في الحكاية ربما أولا المفارقة أنه الولايات المتحدة الأمريكية قدمت الدعم لهذه الأنظمة الديكتاتورية في محاربة الإسلاميين اللي جزء منهم اليوم وصلوا إلى السلطة في عدد من الدول هذه اللي شهدت ما سميته أنت سيادتك الربيع العربي. كيفاش تعلق على هذا؟ Well, I would disagree with your premise that we supported Ben Ali. Unfortunately, we had very estranged relations with the Ben Ali government that prevented us from the kind of partnership that we historically have had with the Tunisian people. أنا قد لا أتفق معك يقول سعد سفير إبراهيم، وأن الحكومة الأمريكية دعمت النظام بن علي ولا حكومة بن علي اللي كانت معاه علاقة غريبة وخلتناش معناتها نعمل العلاقة اللي حابين نعملوها التاريخية كما كانت. We made our concerns about the repressive nature of the Ben Ali regime very clear in both our public statements, and I would point you to just as one example the human rights reports that we publish annually, but also equally importantly in our private discussions with the Ben Ali regime, with officials of the Ben Ali regime. كنا يحكي باسم الولايات المتحدة يقول كنا عبرنا عن المخاوف نتاعنا بعض معناتها من طرف مراقبة الانتخابات والمسار السياسي سواء معناتها علنيا اترافير التقرير هذا اللي هو تقرير حقوق الإنسان، ولا يقول سعد سفير في بعض الاجتماعات معناتها غير علنية.
باش نمشيو شويه البعد الثورات العربيه هذه اللي قاعده تصير في مختلف بقاع العالم واللي امريكا قاعده تلعب في دور فيها، بل هذه حاب نحكيو في الشان المحلي. خلينا نختموا شويه الشان المحلي. نعرفوا اللي بعد محاكمه نسمة تيفي ساعات السفير الامريكي عمل بيان رسمي عبر فيه على انه هو ضد الحكم هذايا على نسمة وعلى مديرها، وهذا يدخل في اطار منع حريه التعبير. الحكومه التونسيه ردت الفعل خارجيا اصدرت بيان ورفضت ما سمته هي بالتدخل الامريكي في الشؤون القضائيه التونسيه واعتبرته مس من استقلاليه القضاء. كنت تفسر لنا موقفك علاش دخلت سيادتك الحكومه الامريكيه في قضيه يفصل فيها القضاء المستقل. Sure, I'll be happy to explain. One of the I think central goals of the Tunisian revolution was to regain the rights that are not, I would say, are not Tunisian rights or American rights, but are universal rights. شكرا اللي اعطيتني الفرصه باش نشرح الشيء هذا. من الاهداف العامه اللي جبتهم الثوره او اللي قامت من اجل الثوره هي استرجاع حقوق اللي ما نسميهاش حقوق تونسيه ولا حقوق امريكيه، حقوق عالميه. One of those very important rights is freedom of expression. من اهم الحقوق العالميه هذه هي حريه التعبير. That was a basic human right that you as a journalist know, and as a Tunisian know far better than I as a guest in your country know, was denied under the Ben Ali regime. والحق هذا انت كصحافي وانت كتونسي ربما تعرف قيمته اكثر برشا مني انا كضيف يقول سعاده السفير، خاطر الحق هذا ما كانش موجود تحت نظام بن علي. And a free media and freedom of expression are essential for a healthy functioning democracy. لأن الصحافة حرة وحرية التعبير هما أشياء هامة جدا معناتها لنظام ديمقراطي يصير معناتها كما يجب. Because that right is so important, I felt it was very important as a friend of Tunisia that I expressed my concern when I felt that there was an infringement on that right. ونظرا لأهمية هذا الحق يقول سعادة السفير أنا بصفتي صديق لتونس صديق لهذا البلد حبيت نعبر على المخاوف نتاعي وقت اللي الحق هذا ما تمش احترامه. I was very careful not to comment on the trial before the verdict was made, and that's why I do not believe it was interference, because I waited until after the verdict was given. بالطبيعة أنا كنت منتبه وأني ما نقومش بالتعليق قبل المحاكمة، لكن بعد ما يصير معناتها الحكم باش ما يصيرش تأثير على الحكم. إذا كان الموضوع عنده علاقة بحرية التعبير وتحب تعلق على حرية التعبير في تونس وأنا نقيمها ربما في إطار انتقال ديمقراطي كمراقب ولا كملاحظ مش كتدخل في شؤون القضاء. مثلا أحداث العنف العديدة والمتنوعة ضد رموز من المجتمع المدني في تونس ضد حتى الأولياء الصالحين يدخل كذلك في إطار قمع حرية التعبير. علاش السفارة الأمريكية ما عبرتش على تنديد ولا عدم قبول ولا امتعاض من ممارسات بالنوع هذا اللي قاموا بها السلفيين بصفة خاصة؟ That's a good question. I think that what we are trying to do is we're not trying to pick out one party or another party and say this violence is bad, this violence is bad on this side or on that side. What we're seeking to do is keep the focus on what universal rights are, and freedom of expression is a universal right. But certainly, I wouldn't disagree with the premise of your question. Certainly, the right of citizens of any persuasion to live without intimidation of violence that's another human right. يقول سعادة السفير اللي ما نختلفش معاك اللي في الحقيقة معناتها وأنا واحد معناتها يدينونس وأنه يستنكر بالأعمال العنف اللي قاعدة تصير ولا باش أشخاص ما يعيشوش مع بكل حرية وكل كذا. أنا موافقك اللي يلزمنا بالطبيعة نعبر الشيء هذا، لكن بنقول بكل قال سعادة السفير اللي مش دور السفارة باش تقول هذا باهي ولا هذا عنف باهي ولا هذا عنف خايب ولا كذا، لكن نحن نحاول ندعموا معناتها الحقوق العالمية منهم حرية.
نجيو للعبارة اللي استعملتها سعادة سفير بأرب سبرينج، الربيع العربي. هل تعتقدوا فعلا كإدارة أمريكية وستتمثل الحكومة الأمريكية والإدارة الأمريكية أنه ما يعيشوه بعض الأقطار العربية اليوم اسمه ربيع؟ هل هو بالفعل ربيع؟ علاش؟ لأنه بعض ربما الملاحظين وحتى السياسيين وحتى المفكرين من عديد الدول العربية قالوا هذا ينذر بشؤم، ينذر بخريف عربي، ماهوش ربيع عربي بالمرة. يعني بعبارة أخرى قالوا هذا مفتعل، ويتهموا حتى الطرف الأمريكي بالتحضير لما يسمى الآن الثورات العربية ولا الربيع العربي كيف كنت تقول سعادة السفير. Well, first of all, I'd agree with you with what I understand to be the premise of your question, that Arab Spring is a misleading term. I mean, we know in Tunisia it began in December. أنا موافقك دبر على السؤال نتاعك على الأقل على المقدمة، وقت اللي تقول الربيع العربي ربما ما يعكس المعنى الحقيقي، لأنه الثورة في تونس صارت في ديسمبر. But to tell the truth, I'm a little disappointed when I hear people, whatever country, say that somehow the United States government was behind the brave actions of Tunisians or Libyans or Egyptians or Syrians. لكن خليني نقول لك اللي يقول سعادة السفير جو سوي ان بو ديسو، انا مستاء شويه وقت اللي بعض الاطراف كسوا هنا وفي بعض البلدان الاخرى يقولوا الولايات المتحده هي اللي بالفعل وراء ما تبع، وقت اللي هما فما اشخاص شجعان في تونس في الجزائر في ليبيا وفي مصر اللي ربما يقوموا فيها. And the reason it disappoints me a little and saddens me a little is that